أطاس ذڨوني سواليغ ذي le Top Chat سون دوال غاف موبيليس إتيكلت النظن أذا دعيوذا أم كي تواليغ نكين تيلوفا نكين أين تواليغ c'est sérieux وتمسالت les procédures اشو غف c'est sérieux وني دفكا كان deux éléments. L'élément امزوارو نوالا نوالاث ذا شو le directeur général موبيليس يرزاد يداد الوالي يكشمل والنار ومنزل نوفمبر يهضر les joueurs يونكوراجيتان يفقند بلي اد يغال اتوغال موبيليس اد سيكي la JSK دي تمثال إيدي تدون donc ولا شكل خدقس يداد وياد الوالي ال directeur général c'est pas ماشي ذاك الاخ ولا شكل الاخ دي تمثال اكيني donc تاكيد العالم باللي c'est sérieux le reste c'est une question de procédure. ومن بعد وني دفكا كان un élément باللي نكيني غوري c'est sérieux c'est une question de procédure mais les procédures ديالني زمر دي يضرو وغبول وغبلنا وزمر هذا وني دينا ذا شو كان موبيليس اشو فيه السوسم ودبنا الاول parce que rien d'officiel ولا راه mais يعني تسوسميني يوني peut l'interpréter كالنظام إما أدي كتش نغ نغنك أدي أتسيلي تربعة تهدر فلاك دي هنا سليض بلي هدرن فلاك كتبنت فلاك في ال journal يا رجياتك وهادي تسوسمض ça veut dire كاين منها استعربت كاين منها ça veut dire ماشي ذاك الاخ خاطر ما يامر une société اتسل هدرنا كويس tout un bruit غاف موبيليس la JSK avec détails réunion l'assemblée générale extraordinaire assemblée générale ordinaire ستنيان روح ملالنا شحال دافريد la direction موبيليس ماشي ذاك الاخ و c'est pas possible une société تقبل تسوسم امر ماشي كاين الا دقس دا شو tant que تسعارة خاطر c'est une société tant que تسعارة les leviers juridiques باللي c'est une تخشم دي la JSK وزميرة تهضر في la JSK زميرة راه légalement زميرة تهضر زمارة كاين responsable اديني sous couvert de l'anonymat كانت تلقى نكوني دي la presse c'est-à-dire سداو كان كستوفرا يزمر هذا ديني اول ديني ثموبيليس قريب هذا تخمايا قريب c'est comme ça كي يضرون هذا ولا مدا شي يضرون matière la gestion الحوايج يضرون sur le plan médiatique كان يضرون تسوعين كان قارن ils vont faire fuiter une décision ومن بعد دفعوا officiellement donc نكونيني باللي ذاين موبيليس ستنيان ناو ستنيان وزمير هذا وانت دينا ذا شو كان العلامات كي يوني دنيا تكيد العلامات بلي c'est sérieux موبيليس نكغوري لانت العلامات كي عندك بلي c'est sérieux اد طفن تربعت la JSK تورا إما داوود إما تكشم تربعت إما تكشم تكوباني ذاك موبيليس ذا شارع تخدم دوينا peut-être أرا يغالن ذغب النظام أكا كرا بوسان نا كا كرا دورت نا سنات نا ثلاثة وزرا على شحال قيم la procédure combien ça prend de temps دينا غني ادي يفدو اتفدو الهضرة est-ce que موبيليس تقبل la direction هكا تقيم نا غتسبدل داوود كان هاد يغال كوشار فوسيس اتسبدل اتبلاصي يمضبر النظام ارا يقابلن تيلوفا خاطر الحالة تصعب دي la JSK اشو تصعب اتسان la JSK كان ويس 15 تزمر هذا تغلي la relégation تصب la division هذا وسال donc يلاق إماهات ارنو ياس غني مضبر la JSK خاص بغانا خدمن بغانا هاد وقمن اسفك نودم العالي la JSK مش صوتنا راه. وصاوضنا راه كانت دينا ويا يزيد يا ريشان كرا les joueurs يروحن اما ذا حراق اما منصوري يناد السناغثن دراش العالي et cetera et cetera، mais في غير فلاس la JSK c'est la même chose، ما les dirigeants c'est la même chose. خاص بغان خاص سعان une bonne volonté باش نخمم، mais في غير فلاس la JSK باش قبلن تمثال. Donc يشبيد ربي كيني ديك هذا تكشمو بيريس يزمر الحال اتبدل la direction اداوي وياض النظام راه قبلن تيلوفا انو ويكيني فينا اقلا نتقلب نتعاسى هكاكي ما يفقد كرا ما تولا لا يتسرفيا peut-être الله le siège موبيليس ما ولا ويكشمن وديفغن لا وي خدمنا كاكي هذا السفوح نكرا إما تنتوالا يكشم فلان، ça veut dire يزمر الحال هذا ثوق الطفن ذي مضبر دي la JSK. Donc كيني يعني les pratiques c'est comme ça. تسمعين يون même un journaliste هادي يسعون بعض يخدم في la direction موبيليس يسنا بعض ديالنا سيني حذر ما توالى ذكرى خبريد ما توالى un grand joueur، un ancien grand joueur يشمر دينا يقيم 3 سوايع، ça veut dire إلا كرا ça veut dire نجمع يدس اتفقن يدس باش ومن بعد يوغال ذنتسا ناغ زرا غير un entraîneur ناغ امك. Donc الحوايج كاينين كاينين اجوت الوقت إن غمسن مثلا وكوني دي او ندي السغضن سلعجلان كل ما يفقد كرا هذا كوني دياوض ان شاء الله. Voilà ذا شو يبغي غاسيديني غاف تمثال كيني اطاس بويدي دي هضرن دي هنا لو قال ما كانش موبيليس ما توالي غدا كيني كادير اطاس بويد يدي قارن طاس بويد يشوكثن كاينين عاونيت الراي وهم كي توالا تورا زعما الحالة كنقارن ما وقم الحمد لله ما ظل ما استغفر الله. نك c'est une analyse personnelle sur la base الحوايج يتزرا مي زرع يتزرا مي زرع. Le DG موبيليس يروح دم الستاد يهضر les joueurs la JSK، اما c'est un sponsor ordinaire jamais هذا يروح لل stade دي somme سيني خدمو تي اين موبيليس دي les tenues نوان رحت ذهني مية c'est tout، اما c'est un sponsor ordinaire. Mais puisqu'il y a quelque chose داخل الوالد غني النتيد يند هذا هضر la première rencontre كويا يديلان الولي الناس هذا هضرون pour examiner d'autres perspectives يميريت بدا الهضره. Donc يزمر الحال الصوضي مي الصوضي ما الصوض le CSA ينجمع يديسيدي يستنيا نوق من كويت من غير هذاك الاخ. Donc نكيش بعد ربي ذاين صحان، c'est une question de temps، c'est une question de procédure، ça peut prendre un mois، 2 mois، jusqu'à 3 mois، dès que les procédures administratives، خاطر لان des procédures administratives. زرم باللي un président d'une association باش غادي يبدل كرا ديال l'association، غادي يبدل secrétaire général نا كاش حاجه انا غادي يبدل كرا الى قال خدمن ساعه un délai d'un mois pour convoquer l'assemblée générale، pour convoquer l'assemblée générale. من بعد une fois convoquée l'assemblée générale اد روحن اد يحضر l'huissier وقمن اد السنين اد خدمن le PV شيعنا رونا شيعنا l'administration pour l'approuver ديالنا. Ça prend du temps. أكيد تستخدم l'administration، c'est comme ça que fonctionnent les choses. Donc voilà ذا شو راوني ديني غاف تمثلت كيني موبيليس. J'espère فهمي ذا شو ديني. Voilà هادي فكر ربي الصلاح وخلاص سيدي la JSK اتربح في الناس ان شاء الله. Mais ديما ادوغالا l'inquiétude ثامقرانت la place كاين la 15 place نكوي تعجب طاس ويتعجب راه اتسقيل ربي وخلاص دايره دينا تنميرت نسكمل.